حاسبه على راسها سابع قوة عالميه، وفي نفس الوقت كتمشي تساعد الدول. مشات ساعدت دولة بي ان، دولة بي ان ساعدتهم بالمال وبالاسلحه غير باش يقتلوا خوتنا، وفي نفس الوقت الشعب ديالها غادي وكيغرق في الفقر. علاش؟ حيت الدولة كطحنو بحال الزيتونه. 12 مليون فرنسي عايشين مع ناس واحد القدرة الشرائية اللي ما كتكفاهمش بتاتا، ما كتكفاهمش بغلاء المعيشة و la crise de logement. كاينين بزاف ديال الكلمات اخو، شهادات ديال الناس دخلات للفقر وتشردات، اللي كانت غير دابا شهور للوراء عندها شقه، عندها نعم سيدي سياره، عندها حياه، عندها قدره شرائيه. لك ناس اخرين اللي هما اعلى منهم واحد شوية مساكن، اللي الخلاص ديالهم كيقدهم pile poil، كيقول لك انني عاد راه كنجوع راسي، راني ما كنتغداش، كنحرم راسي من الغداء غير باش يكفوني فلوسي حتى لاخر الشهر. تخيل معايا 40 الف طفل كينعس متشرد في فرنسا.